تخيلوا معايا في يوم من الأيام في عام 1919 ميلادي، كانت سول مليانة بالأمل والحلم الكبير. كان في شوارعها ثوار شباب قلوبهم مليانة حرية. واحدة منهم كانت بنت ما تتعدى 16 سنة من عمرها. رغم صغر سنها كانت عينها مليانة عزيمة. اسمها يو جوان سون. وقفت في وجه الظلم بكل شجاعة، وهي ما كانت تعرف أن خطوتها راح تخلد في التاريخ، في تاريخ كوريا. تصوروا أنها ما كانت بس بنت صغيرة. وعلشان تقدروا تفهموا أكثر خلوني أخذكم في رحلة داخل سجن سود ديمون كأنها فيلم. تخيلوا كل ثانية فيها مليانة تحدي وقوة وأمل. هذه مو قصة عادية، هذه قصة عن البقاء في وجه المستحيل، عن النضال من أجل الحرية. كملوا معايا لبقية الفيديو واستمتعوا. أخطر المجرمين هذا من ضمن الناس. شوف كيف تكفيله من سجون كوريا الجنوبية، جالسين في أخطر السجون للنشطاء والمعارضين للاستعمار الياباني. شوف احنا فين. رايحين متوجهين لمبنى الإعدام. سلام، شكرا للناس الجدد اللي اشتركت في القناة، وشكرا للناس اللي انتظروني أنزل فيديوهات، واعتذر لكم عن التأخير اللي حصل بغير إرادتي. وزي ما انتم عارفين واللي مو عارف، لي فترة قاطع عن اليوتيوب وعن كل السوشيال ميديا. كانت فترة تطويرية في حياتي في آخر 9-10 شهور اللي فاتت، لكن طورت فيها في المحتوى، في الإضاءة زي ما قلت والمونتاج، وشاركت في أكثر من فعالية ومهرجان وأشياء تجارية. كنت أطور من نفسي في المهارات التصوير الاحترافي، من ضمنها كان تصوير أفلام وثائقية. كانت تجربة جدا جميلة مع مبادرة كانت اسمها جدة دوكس. حققنا فيها مركز ثالث، وكانت جدا ممتعة مع فريق عمل رائع. شخصيات كانت جدا مفيدة بالنسبة لنا، وكانت موجودة وعرض خاص في الريتس مول. وكان من ضمن هذه المبادرة كان فيها تطوير للإضاءة بالنسبة لي، المونتاج. طبعا اختلف تماما رؤيتي في التصوير، ومن ناحية المونتاج جدا اختلف. شكرا لكل الناس اللي اشتغلت على هذا الموضوع وخلتني أطور من نفسي في هذا المجال. وزي ما تعرفوا الآن أنا في حاجة دعمكم من ناحية تعليقات، من ناحية مشاركات واشتراك في القناة. اللي ما اشترك في القناة يا ريت تشترك، وإذا عجبك شيء أو عندك ملاحظة اكتب لي في التعليقات، وجدا راح يفيدني. ترى أقرأ كل تعليقاتكم، والإعجاب والمشاركة للمحتوى نفسه إن شاء الله راح يفيدكم. وقدامنا لسه مدن كثيرة راح نزورها إن شاء الله وننزل لكم إياها. وإذا في بالكم مدينة معينة إن شاء الله اكتبوا لي إياها في التعليقات، وراح أساعدكم أوصلها بتجربة حلوة. فعشان كذا اللي ما اشترك في القناة يا ريت يشترك وكمل الفيديو معانا. يلا دخلنا أهم سجون كوريا الجنوبية. تعالوا شوفوا معنا. كذا كان شكله في 2019. من هنا كان تأسس السجن في 1908. كان من ضمن الاستعمار الياباني إلى 1945 بعد ما نهوا. فترة السجن كانت ما بين 1910 للكوريين النشطاء والمعارضين للاستعمار الياباني. زي ما انتم شايفين بدأت من 1908 كان تأسيس السجن. بعدين بدأوا يدخلوا الناشطين والمعارضين للاستعمار من 1910 إلى 1945 مع انتهاء الحرب. شوف كيف شكل السجن. هذا من داخل، هذا هو شكل السجن من داخل. من برا هذه خريطته. طبعا ما في أي ترجمة، أغلبها كلها باليابانية، كاتبين ممنوع التصوير. لكن بشوف إذا راح يخلوني أصور من جوا بالكوبرو ولا لا، لأنه ما طلعت الكاميرا. يلا نكمل مع بعض.
كل هذول كانوا يحاربوا من أجل الحرية الكورية ضد الاستعمار الياباني. اسمائهم شوفوا كيف كانوا. هذا اسم المكان، سيدمون ريزن هيستوري ميوزيوم. هحاول اخلي لكم اياه في الليست اللي ان شاء الله اضيف لكم اياها في الرابع في وصف الحلقة ان شاء الله. الدخول كانت ب 3000 وان لشخصين، يعني 6000 وان. كده دخلنا ساحة السجن، دخلنا البوابة وهذه ساحة السجن من جوا. المبنى الصغير ده كانوا فيه سجناء الحريم قبل ما يدخل على محاكمتهم يسجنونهم في هذا المبنى الصغير. وقبل ما نكمل بقية السجن والعنبر بالذات للقادات النساء، تعالوا نشوفوا مين هي يو جوان سان ومين المناظرين وكيف بدأت وصارت هي رمز المناظرة الكورية. في ساحة مدرسة صغيرة في سيول، كانت يو جوان سون واقفة قدام زميلاتها وفي يدها ورقة مكتوبة عليها إعلان الاستقلال. وما كان هذا الإعلان مجرد ورقة، كان حلم شعب بأكمله. بس مع كل كلمة كانت تقراها كانت عيونها تلمع بعزيمة وقوة. كان صوتها يرتجف بس كأنها تقول الحرية هذه حلمي. ما كان في شيء في الدنيا قادر يوقفها وهي تحس إنه قلبها ينبض بالأمل. في يوم 1 مارس الشوارع مليانة بالناس وصرخاتهم بالحرية في كل مكان. كانت يو جوان سون وفي يدها قلادة أمها اللي ما تفارقها، صامدة تهتف بصوت عالي الحرية لكوريا. والناس حوالينها كلهم متفقين على هدف واحد، الاستقلال، وكانوا يعرفوا مهما كان الثمن ما راح يتراجعوا. في اللحظة هذه دخل الجنود اليابانيين. مع كل خطوة كان الأمل يصغر شوية، ولكن إرادتهم كانت أكبر. قبضوا على يوان جون سون، ما كان في أي رحمة. أخذوها لزنزانتها في سو ديمون. كانت تردد في نفسها هذه البداية بس، ورغم كل شيء كانت عزيمتها أكبر من أي قيد. وهي في الزنزانة كل شيء كان هادي إلا صوت نفسها. كانت ظلام محيط فيها، بس ما كان يقدر يوقف روحها. كانت تكتب على جدران الزنزانة بحروف كتبت بالدم: أنا لم أندم يوما، إذا مت فليكن موتي نورا لكم. كانت عبارة مؤثرة لها وللناس من بعدها. كانت ترفض الاستسلام بكل قوتها، بس وسط الألم كانت تغني نشيد الاستقلال الكوري بصوتها الخافت لكنها مليانة قوة. كانت تعرف أن صوتها بيظل في قلب كل كوري حتى لو كانت الدماء تسيل. كانت تعرف أنه أملها راح يستمر، ما كان في شيء يقدر يوقفها، لا هي ولا المناضلين في ذاك الوقت. بعد فترة من الألم والمعاناة والتعذيب، موتها كان بداية لثورة جديدة، وكانت مثابة شرارة لثوار آخرين. خبر موتها انتشر بسرعة والطلاب خرجوا للشوارع وهم شايلين صورها. صار اسمها رمز للمقاومة، وكل هاتف كان يقول لن ننساها أبدا. كانت هي الرمز، وكانت كل نظرة في الشارع تقول أملنا فيك ما راح يموت. صوروا تصوير صورهم لسه، وهذه أحد القادات الحريم الاثنين. هذا أحد الشخصيات القادات من المناظرين
كيف أثناء التعذيب كانوا يحطوا لهم هذه على أصابعهم، على الإبهام تكون هذه كانوا يستخدموها بالتعذيب والضرب. هذه أشكال غرف السجون للقادات النساء. هنا هذه صور لهم، هنا كانوا يعطوهم الأكل هذه الطريقة، يقفلوا. بوابات من خشب، هذه من حديد. نكمل. هذا المكان عشان يمنعوهم من الكلام مع بعض لما يخرجوهم في وقت الراحة أو شيء زي كذا، فعشان في ناس ما يبغوهم يتكلموا مع بعض يخلوهم مفصولين من بعض، خلوهم يتحركوا لكن في منطقة مرة صغيرة. شوف كيف مساحتها مرة، يعني أوكي تدخل كذا لكن وبينك وبين مثلا شخص تاني ما تقدر تتواصل أو تتكلم معاه على حسب ما فهمنا. شوف كذا سور، كذا شيء. عندك المساحة هذه بس تقضي فيها وقتك، وقت الراحة تبعك، ولا تكلم أحد، زي اللي عقاب لك، رغم أن الساحة كبيرة جدا. 10 مداخل زي كذا. هذه أحد عنابر السجن لكن مقفل للأسف. هناك أعلى السور موجود فيه اللي هو بيت الحراس أو المناوبة. الحين داخلين المبنى الرئيسي للسجن. هذا كان زي الحراس والركب بالفعل شيء. السيوف كانوا يستخدموها هذه زي ما قلنا اللي شوفوا السجناء يستخدموا لك زي ما نعرف. شوفوا شكل السيف خطير. هذا داخل الغمد نفسه مو سيف، شكله مرة حلو. ما قلت هنا مجموعة منهم، شايفين كيف قسموهم على مجموعات. كمان كان في جدار كذا كان بالطريقة هذه الطريقة الموجودة، هذه كانت في 1987. هذه الطريقة الموجودة الآن في 1930 ولا زالت موجودة إلى 2023. الآن دخلنا على 24. شوف كذا كانوا يلبسوا الطريقة هذه، الألوان هذه. الاسم هنا classified into blue colored uniform or unconvicted prisoner and red colored uniform for convicted. يعني ال unconvicted كانوا blue والconvicted كانوا red. اوكي شوف في منه نوع هذا هو. شوف كيف مدخل السجن زي ما تشوف، أكثر من مكان، أكثر من عنبر. شوفوا كيف كان من جوا. تخيلوا هنا كانوا المعارضين للاستعمار الياباني، كانوا عايشين في تحديات وصعوبات وتعذيب لأنهم يناضلوا من أجل الحرية. هذا المكان لأخطر المساجين في كوريا وقت الإخراج. شوفوا كيف جدا مساحتها ضيقة، ما أدري ما حد ينفضل. شوفوا كيف 3 في مكان واحد. تخيل في إنه مكان، تخيل مكان متر في متر تقريبا أو أقل. شوف كيف تخيل نفسك موجود في أماكن زي كذا. شيء مرة جميل إنك تشوف كيف كانوا يناضلوا من أجل حريتهم ضد الاستعمار الياباني. الكوريين
مجرمين. هذا هو من ضمن الأصوات. شوف كيف تكفيله من خشب لكن سميك جدا، سميك حديد. تخيل هذا كله كان في مبني من 1900 تقريبا من 100 سنة وزيادة في القرن 19. أنا أول مرة أدخل بهذا الطريقة الأماكن هذه. شوف هذه زنزانة أحد المناظرين برضه. هذا اللبس كانوا يلبسوه في الشتاء الثقيل، هذا اللبس الشتوي. شوفوا كيف داخل وجوه. ايش هذه؟ ما ادري والله. اتوقع لها سبب يخرج، لانه ترى ما في حمامات وانتم بكرامة. اتوقع هذا لانه قدام كل زنزانة جنبها موجود هذا الشيء. طبعا هذا للاكل كما نعرف، لا او ينادي الحراس ويسكت. طبعا ما في مكان حتى هذا مرة يدخلوا اكل او شيء. نفس الموضوع، يا انه ينادي او يتأكد كحراس، او انهم يدخلونهم الاكل من جوا. طبعا مرممة ومجددة ببويات مختلفة، لانه شكلهم كاتبين اشياء هنا، وغير عن كذا يجددوها. طبعا كان فيها تهوية. ما عرفنا سبب هذه. يقول لك حال انه بيناديهم لشيء حصل له تعبان او اي ظرف طارئ يحتاج، فيدفها من جوا زي ما شفتوا وتنزل بالطريقة هذه. عشان ايش؟ يتأكدوا يشوفوا فيه شخص يكون مارر او الحراس، ويبين معاهم انه في شخص عنده حالة طارئة او حاجة في شيء يناديهم او يتأكد منه من الطريق هذه. شوفوا هذا احد مجسدين احد السجناء، شايفين؟ فهو الان قاعد يسمع مجسدين كيف هو كان يسمع دقات الجدار منه من زميله الثاني السجين، كيف بيستخدموا فيها اللغة الكورية والحروف الكورية التواصل مع بعض بالنقر على الجدران. طبعا في الدار اللي فوق لكن ما نبغى نتأخر، فبنحاول نكمل عشان ورانا كم شغلة كده. شوف كيف طبعا هذه الممرين. هذه الممر الثاني، هذا الممر اللي دخلناه، والممر هذا الثاني مقفل اللي ورايا هنا على طول. في ممر ثالث، فلأنه مقفل وقاعدين يصلحوا ويسووا إعادة بناء نقدر نقول وتصليح، فمقفل. حتى يعني من عند المدخل صورت زي ما انتم شايفين. هذا لا مفتوح، هذا الثاني مقفل كان، فطلع 2 مفتوحة 1 مقفل. هذا للنساء برضه. شوفي هذا في نساء هنا. شوف الزي اللي كانوا يلبسوه، هذا هو زي السجناء وأرقامهم. زي هذا والاسم طبعا لكل سجين. شوف هذا كان مهرب جوال، أقلام، ولاعة. هذه مقتنياته ممكن. ما في بالأمانة. قاعد أحاول أقرأ أغلب هالأشياء ما فيها ترجمة إنجليزية ولا حتى يعني قاعدين نقول بديهيا ممكن. شوف شوف هناك ترميم قاعدين يرمموا. هذا نفس الشيء، ما في شيء جديد.
يعني مكتوب دبلوماسي أو سياسي أو ناشط مهم. هذا الممر كامل، شوف حتى حاطين آثار رجولهم تبعها. اوكي. تميل يدور الفوت برينتس. يعني هذا للنشطاء السياسيين كان السجن هذا، مش السجن هذا أو العنبر هذا اللي احنا فيه الآن. المبنى كان للنشطاء السياسيين. المبنى هذا هو لورش العمل للسجناء، واللي يكون عندهم حرف يدوية فيستفيدوا منها ويستفيدوا منهم لما بعد السجن. من 10 إلى 14 ساعة يساعدوهم. هنا كمان يخلونهم ساعات عمل اللي يكون عنده حرفة في الخياطة في production of textiles at Qadis، وفي منهم يشتغل كمان في الأقمشة والورق. هذه بعد لا during الحرب العالمية الثالثة World War II. ثانية فصل الشتاء الآن، فبحيرات متجمدة. هذه شكل عليها حركة، هذه متجمدة من البرود. مرة مساحة السجن كبيرة جدا كبيرة. شوف العلم الكوري في كل مكان. رايحين متوجهين لمبنى الإعدام أيام الحرب اليابانية الكورية هناك. النصب التذكاري هذا تبعهم. النوع التصوير اتوقع اوكي. طبعا ما قدرنا نصور داخل منصة الاعدام شنقا موجودة، لكن قدرنا نشوف خلف المبنى على طول. هذا هو خلف المبنى عندهم معبر سري. هذا المعبر السري اللي كانوا يخرجوا منه الجثث. سامعين صدى؟ كانوا يخرجوا منه الجثث على برا السجن. شوف هنا المطبخ هذا مقفل. شوف كيف هذا المبنى القديم وهذا المجدد الآن. سووه 75. هذا كان هذا من هذا عام 1987 كان كذا شكله، كان كذا على الطبخ يجلسوا كذا. وما دام وصلتوا لنهاية الفيديو شكرا لمتابعتكم. نشوفكم الفيديو الجاي. سلام. خلصنا سجن كوريا.